راني هنا في سوق تاع مستغانم، بطاطا راه يدير 7500، 7000، الله يكاكينا. ايوا وعند les quincailleries تحت فاني هادو يديروا 4000، هنا في البلاد يبيعوا فيهم ب 30000، وفي عين صفراء البطاطا راه يدير 12000، الله يكاكينا ولد عم. في ال marché راه يدير 12000 و 10000. البطاطا 10000 فرنك. 10000. انتم لا درتوا كورونا، حنا انتم درتوا كورونا، حنا درنا بطاطا 10000. الشيء يعني هو يعني تفاجأنا يعني برفع الاسعار، يعني هو جنوني الغاية. يعني بالامس يعني البطاطا يعني كانت 2000، يعني حوالي 20 دينار، اليوم صبحت يعني 100 دينار. يعني ولما تقربنا شو هنا موجودين هنا في السوق الجملة يعني اتصلنا، يعني السبب الرئيسي تاع رفع هذه الاسعار هذه هو الوسيط، يعني c'est l'intermédiaire كما نقولوا باللغة تاعنا المعاودي. واتصلنا معاهم، même هما يديروا التصريح تاعهم ان البطاطا، قال لا البطاطا ما قلتش في الحقيقه، وهو في كان نقص تاع التموين نظرا للتصريحات اللي كانت عن طريق الفيسبوك وعن طريق الاعلام اللي ما كانتش واضحة جدا ان اسواق الجملة سوف تغلق وهي راهي مفتوحة. بعض الفلاحين تخوفوا باش يدخلوا البضاعة تاعهم، بعض المنتجين وبعض الجملة، بائعه الجملة تخوفوا ما يدخلوش البضاعة. هذا السبب يعني ربما شيء من التذبذب في مستوى السوق، لكن الناس استغلت الفرصة، ربي يهديهم، واستثمروا في هذه المحنة هذه. احنا نقولوا ربي يهديهم، ونظن انا من غدوه ان شاء الله ولا من غدا الاسعار تعاود تستقر. ونوجه النداء تاعي للمواطن، المواطن نقول له يا ودي شري على قدك، كول على قدك، الموارد كاينه.